انا اول مرة ولا ما عرفت ثاني مرة ولا ثالث مرة غنطلع نهضر في les stories. المهم طلعت على وديت هاد الكسيوات. المهم اللي عجبتها شي حاجة مرحبا، كنبيع واحد الكسيوات جداد. المهم كنديروا دابا حاليا solde، وقلت علاش ما بارطاجيش حتى مع الناس. المهم وريت لصحاباتي، الناس اللي كنعرف، ما شاء الله اللي عجباتو شي حاجة خداها. قلت علاش لا نبارطاجي مع الناس اللي عندي في انستغرام، في تيك توك، المهم فيسبوك. اللي عجباتو شي حاجة مرحبا. كاين هاد بحال هاد الكسيوات هادو اللي لابسه انا، وكاين بحال هادو deux pièces. هادو كيكون التحتاني ديالهم sous-manches، وهذا الفوقاني هذا راه طويل حتى لتحت. هذا طوال طوال طوال، حتى الكسيوه اللي لابسه انا راها طويلة حتى لتحت وبالشكل في ال fourrure. راه déjà غادي نصور وغادي نحط. المهم بغيت نوريكم غير ندير هاد la vidéo باش تعرفوا شنو هما النوع ديال الكسيوات اللي غادي نحط، واللي عجباتها شي حاجة تواصل معايا. من بين هاد التكسيوات اللي بغيت نوريكم كاينين هادو حتى هما. المهم كلهم غنصورهم وغادي نبارطاجيهم معكم. كاين هاد الشكل هذا، غير باش تعرفوا الكسوة من التحت دايرة بحال هكا، المهم على شكل fourrure. هي زوينة كتبان classe بالنسبة اللي متحجبه ولا ماشي متحجبه. هاد ال style كيلبسوه كلشي ومستور، وحتى رمضان يعني كاين بزاف اللي كيبغي يلبس بحال هاد ال style في رمضان. كاين عاوتاني هاد الشكل هذا، وكاين هذا، كاين بزاف. غنحاول نصوروا لكم ونحطهم، وان شاء الله اللي عجبتها شي حاجة تواصل معايا. المهم راه ما تحقروش الكسيوات، راه كيتلبسوا كيبانوا واعرين، راه غادي نلبسهم وغتشوفوهم. يلا هانتوما جيت لكم بهذا ال style هذا. هذا deux pièces واعر، sous-manches وهذا الفوقاني عرفتي واعر، حرير حرير زوين خطير. شوفوا yes or no. المهم غنحاول نصور pièce بياسه ونحطها نبارطاجيها معكم، ونتمنى يكون عجبكم. اللي عجباتها شي حاجة تواصل معايا. شوفوا هذه كي جاتكم زوينة. هذه حاولت ندير لها الشدة هذه باش تبان، ما عرفتش شنو هي هذه هنا. المهم ما ديوش على شي حاجة اللي شفتوها زايدة. كيف كتشوفوا حتى هي طويلة بحال الاخرين وزوينه ومريحه جدا جدا. شوفوا هادو كاملين مريحين، زعما اللي في الصيف ولا ان شاء الله في الربيع وهذا بغات تلبس شي حاجة خفيفة، هادو جد مناسبين زعما واعرين وحق الله العظيم. زعما شي حاجة اللي كتلبس الزيف وما كتبغيش تلبس شي حاجة لاصقه وشي حاجة اللي هي ثقيلة، يلبس هاد الكسوة على حسابي. نتمنى تكون كتعجبكم هادشي. المهم كنتمنى تجاوبوني في les stories على كيف جاتكم الكسيوه، سواء غتاخذوا ولا ما تاخذوش، عطيوني غير رايكم. وكاين هاد الموديل هذا في blanc noir زوين، والثوب خفيف وعرفتي وما كيلصقش نهائيا، ما كيلصقش، كيبقى كيف ما كتلبسيه كيبقى عليك. المهم حاولت نبدل شده الفولار باش يبان لكم يعني باي style غادي تلبسي هاد الكسوة هادي غادي تجي زوينة. الكميمات ديالها لاصقين، ما كتحسيش يعني المهم شي حاجة مريحه، ما كتحسيش بشي حاجة لاصقه عليك ولا هذا، مريحه بزاف. بالنسبة اللي كيديروا الشدة بحال كي بعد ما كندير انا كيبان هاد le col هذا هنايا، شوفوا كيفاش كيبان. وبالنسبة اللي بغى يدير بحال هاد شده الفولار ممكن حتى هي كتجي زوينة. اي طريقه لبستيها بهاد الكسيوه كتجي. ولبست لكم هاد اللوين الباج، عرفتي الباج والخزي وفيه ال noir، عرفتي كيبان واعر في اللبسه، كيبان خطير جدا. شوفوا هانتوما تلبسوها مع شي صنايد لاباج بحال هادي تجي واعرة ناضيه ناضي كناضي. المهم كنت تقول لي رايكم، واللي عجبتها شي حاجة دوز عندي story و les messages، واللي ما عجباتهاش غتخلي لي message في story. المهم خليو لي les messages ديالكم ورايكم، OK. واللي عجبتها شي حاجة هانتوما لبست لكم هادي، حاولت ندير معها شال بيض باش تبان لكم مفتوحة اكثر، حتى هي زوينة عرفتي مريحين والله حتى مريحين. شي بالنسبة اللي عندهم les bébés وكيخرجوا اولا شي وحده خدامه surtout في رمضان، عرفتي هادو اللي خدامه في رمضان غينفعوها بزاف، حتى لو بغات تصلي ولا شي حاجة مستورين ديال الصلاة صراحة. ايوا المهم تتقول لي رايكم واش. وهذا اخيرا وليس اخيرا. عرفتي هاد الثوب راه ما يمكنش، راه واعر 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 وحق الله واعر. هاد الثوب خطير، شوف التفاصيل كيفاش مخدومة، كيفاش هادي حتى هي بحال هكا ومستوره وما كتلصقش، واعرة. شفتها كي دايرة حتى هي من التحت بحال نفس الموديل غير الثوب اللي مبدل. كنتمنى تكون عجباتكم هادي انا صافي عشقتها. شفتوا؟ كتجي زوينه، سواء تلبسي مع les talons، سواء تلبسي مع شي حاجة plat، كتجي زوينه. المهم كان هذه اخر كسوه لبست، وكنتمنى تكون عجباتكم، واللي بغى شي حاجة مرحبا، ما يحشمش.